اليوم 11/4، عيد ميلاد ديفيد بعد يومين 13/4 بالضبط. فرايح الان راح اجيب له كيكة وراح نجهز اجواء العيد ميلاد مالته بدون هو ما يعرف. وبعد هذا بعد ما نخلص العيد ميلاد مالته راح يجون اصدقاء اللي هنا في المانيا اللي تعرفنا عليهم، وبنفس الوقت بعض من اصدقائنا راح يجون، فنسوي له هذه الحفلة. واليوم اللي بعده راح نطلع لاوكرانيا اذا الله راد، على الساعة 2 الفجر نحرك لاوكرانيا، والطريق مالتنا 15 ساعة. فهذا الفيديو راح يكون بجزئين، الجزء الاول اللي هو عيد ميلاد ديفيد اللي راح تشوفوه انتم اليوم، والجزء اللي بعده على طول راح ينزل طريقنا الى اوكرانيا من هامبورغ الى اوديسا، الطريق بالضبط 2000 كيلومتر. وصلت الان للمحل مال كيك، وهذا ديفيد الان يختار الكيكه مالته. شنو الكيكه؟ نحن ما راح نسوي له مفاجاة هسه. كليته الكيك. ديفيد هنا ماكو سبايدر مان كيك، هذا form سبايدر مان. شوف شنو you want كيك который купим. شنو تريد كيكة؟ I want cake. This is crazy. يا جماعة هذه الكيكة اشتريتها ب 34 يورو. هذا ديفيد شنو؟ هذه القطعة الصغيرة ناخذها هسه ناكلها، وهذه القطعة الكبيرة اللي احنا نشوفها. اسم ديفيد take this one. Thank you. قبل ما نرجع للبيت جوعانين هسه انا وديفيد، فراح نروح ناكل من مطعم سوري عنده سندويشات زنجر مع شاورما، مطعم اسمه مارينا، قبل جربته كان طيب وراح ناكل عنده مرة ثانية. مرحبا. يا جماعة هذا وصل الاكل مالتنا، هذه السندويشه اسمها crispy، المطاعم السورية كثير احبها. كنت اكلها بسوريا من رحت بسوريا، الصلصه اللي فيها كلش مميزة. شكرا. من الاسواق مثل ما تشوفون راح نشتري الشغلات اللي محتاجيها حتى حفلة الميلاد، راح ناخذ لنا فراوله الان. فراوله فراوله فراوله. يلا خذ ديفيد فراوله وراح ناخذ عنب. مثل ما تشوفون حاليا نفخنا نفاخات وخلينا الهدايا مالته هناك، راح نخليه يقعد من النوم ويجي ويشوف هذه الاجواء كلها ونشغلها الموسيقى من Birthday to You، وخلينا نشوف ردة فعله. Happy birthday! Come on, like this. This is mine. This is mine. This is yours. No, this is mine. No, this is all yours. Take yours. Guys, say hey guys. I have a gift. Okay, open your gift please. Let me see. Let me see. Uh-oh. Кися, что это? What you have? اقلب الناكي. اقلب الناكي. شنو هاي؟ فرشة سبايدر مان. فرشة اسنان سبايدر مان؟ Yes. روح شوفهم بسرعة، قول لهم انا عندي فرشة اسنان سبايدر مان. خسي. شوفهم قول لهم انا عندي فرشة اسنان سبايدر مان. سبايدر مان. Okay، تعال شوف بعد شنو انت عندك. انا بفكر. Wow. شنو هاي؟ مع سبايدر مان. هي نخبو. okay. أنا أسوي party واسمها هاي شنو؟ نفتح منها ونفتح منها. Wow! What is this? تاتا open and see. أبوك تفتح. هاي شوفوا شنو عندك. تو going outside coming شوف هذا. Like this, like this, like this, and you go for the. اوه خلي هذه واني. Come on, come on. Happy birthday to David. Happy birthday to you. يا جماعة طبعا هسه راح يجونا ضيوف، فراح اسوي لهم لفات سندوتشات فاهيتا او مكسيكانو. المهم ملخص الكلام هي عبارة عن بصل وطماطة وثوم وصدر دجاج شرايح، راح اسويها مثل الشاورما والفها بالخبز واخليها صلصة وعليهم بالعافية. Hello. Oh, character. Say thank you, Henry. Anela. حاليا سندوتشات تجي الفهم وخليهم. Before they start. Person who is in charge. What I like, which flowers I like. Say happy birthday to you, David. Hello. Yeah. Oh, yes. وهسه مثل ما تشوفون راحوا اصدقائنا وفرحانين ديفيد وياهم. اكو رادنا ديفيد. Say bye bye. And body. Body. And region.